قولوا وداعا للسعال والبلغم، الحل السحري لتنظيف الرئة للأبد. التعرض لنزلات البرد والتي يصاحبها العديد من الأعراض مثل السعال والبلغم من أكثر الأمراض زيارة للطبيب حول العالم، وقد تشتد أعراضها على الشخص بدرجة تضطره لملازمة الفراش وعدم قدرته على ذهابه للعمل وممارسة حياته بشكل طبيعي. وقد يلجأ الشخص لتناول العديد من المسكنات التي تخفف من أعراض نزلات البرد والإنفلونزا، إلا أن هذه المسكنات لها العديد من الآثار الجانبية وخاصة على المعدة والكلى. لذلك نقدم لكم اليوم طريقة طبيعية لتنظيف الرئة للأبد والتخلص من السعال والبلغم. وتعتمد هذه الوصفة على الجزر، حيث أن الجزر يعتبر من الأطعمة المفيدة لمرضى السكر والضغط المرتفع، ويفضل استخدام الجزر الطازج لأن به تركيز العناصر الغذائية أكبر، هذا بالإضافة إلى العديد من الفوائد الأخرى. فوائد الجزر المذهلة: يعزز من مناعة الجسم لمقاومة العديد من الأمراض، يعزز من صحة القلب والأوعية الدموية، يساعد في خفض نسبة الكوليسترول الضار بالجسم، يساعد الجسم في التخلص من السموم، يحمي الجلد ويساعد على التخلص من حب الشباب، يقوم بتحسين عملية الهضم وحماية العظام بفضل احتوائه على نسبة كبيرة من الكالسيوم. مكونات الوصفة: نصف كيلو من الجزر، كمية من الماء، 4 ملاعق من عسل النحل الطبيعي. طريقة تطبيق الوصفة واستخدامها: يقشر الجزر ويسلق في كمية من الماء حتى يصبح طريا وناعما، ويراعى الاحتفاظ بماء السلق. يهرس الجزر ويضاف إليه كمية من ماء السلق وعسل النحل الطبيعي، ويقلب الخليط ويحتفظ به في برطمان نظيف. يؤخذ من 3 إلى 4 ملاعق من الخليط يوميا، وبعد يومين من الاستخدام للوصفة نلاحظ سرعة التخلص من المخاط والبلغم والسعال وتنظيف الرئة بشكل فعال. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.